مفيد، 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 لك يا مفيد، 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 الله يخليكم. لك ايه ايه حبيبتي شبكي، لا تقولي لي خلصت اقامتنا وبدنا يرجعونا على البلد. لك لا لا، في جردون بالمطبخ، قوم خلصني منه الله يخليك. شو جردون حبيبتي؟ هون بهي البلاد ما في جرادين، عم تهلوسي انت، شو مفكرتينا عنا؟ لك هلا شو بدك تقعد تحكي لي قصة حياتك؟ يا ام يا اما بضب اغراضي وبروحها. خلص اتركيه جوا. لك شو اتركيه مفيد؟ قوم، ما فيني اشتغل ولا شغله وهو موجود. شو بكي صدقتي عم بمزح معك. قايم امصع رقبته، مصع. تفضلي. جوارح قوارض. شو عم تعمل؟ شو عم تعمل؟ اطلع ولك جردون، اطلع اطلع احسن ما معسك معس. لا عامل لي حالك قوي وعنترة ما شاء الله حولك. لك حبيبتي عنترة ما كان يقاتل جرادين، بعدين هذا العضة تبعه بتخوف، بتجيب الطاعون. غطيني انت رح فوت انا. أنا أول مرة بشوف واحد بيبرد من الرعبة. لك يا مجنونة ما بردت، مو قصدي اني ابرد، غطيني يعني احميني. ولي شو ها؟ لك هذا ديناصور على هيئة جردون، ولي عليه شو كبير. حبيبتي نعم. روحي بسرعة احكي مع مكافحة القوارض على السريع السريع. ايه يلا يلا. ايه اطلعوا لك جردون، اطلع يا جردون. ولي شو ها؟ معافى. الله بيعافيه. Welcome. ايه الجلدون تبعه اكل ابره بعضله، معه حالة اكتئاب، سحلان. سحلان يا حرام. ايوه والله. مين ها؟ الجلدون تبعه الحيوان اللي من شانه انا اجيت عاينه. تعاين مين؟ انت مو من مكافحة القوارض؟ لا مكافحة قوارض، انا دكتور بيطري، من شان الجردون حيوانه المنزلي بيجي بعاينه. حبيبتي انت بمين اتصلتي؟ ما بعرف حبيبي، انا دقيت للاستعلامات وكنت كثير مستعجله، قلت لهم انه في عندي حيوان بالبيت. لك انت لازم تتصلي كنتي بمكافحة القوارض، وحدة مكافحة القوارض. لكن شو هذا اللي اعطيته اياه لهويدا دكتور؟ ما هذا الزردون اللي لا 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 جردون شو؟ الجردون اللي نادوا له من شان عينه. يخرب بيتك. والله معه حق، في حدا بهالايام بربي جردونة؟ لا حول الله، ماتت هاي.